لا بس اوقف من رخصتك. كيف؟ مو هو الحادي بس. الحادي عد على الحادي. بس معني الحادي ورجوع السبايا. اي عافية حسين. إي. انا على الهزل زين ابو خوات على الثرى نومه. عافية. الك يلا سيد روح. طب لهم. يلا كروي. طب لهم. إيه جزاك الله خير الجزاء يا حمزة. اي والله على هالقصائد هاي القصائد اللي يريدها الحسين يا ابويا. والله تقول انا على الهزل زين ابو خوات على الثرى نومه. والله بين القطعة وجفوفه وبين السلبه وهدومه. والله وحاد النوق ما الصاف مر بينا على الحومه. شفت الجثث بعيوني شفتها والخطف لوني. صحت يا هالناس خلوني وعي القوم وما يخلوني.